أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عماد من لا عماد له، ويا سناد من لا سناد له، ويا ذخر من لا ذخر له، ويا حرز من لا حرز له، ويا غياث من لا غياث له، ويا عز من لا عز له، ويا معين من لا معين له، ويا أنيس من لا أنيس له، ويا أمان من لا أمان له، ويا حبيب من لا حبيب له، ويا طبيب من لا طبيب له، ويا مجيب من لا مجيب له، ويا رفيق من لا رفيق له، ويا شفيق من لا شفيق له، ويا مغيث من لا مغيث له، ويا دليل من لا دليل له، ويا راحم من لا راحم له، ويا صاحب من لا صاحب له، ويا حصن من لا حصن له، ويا كهف من لا كهف له، ويا ولي من لا ولي له، ويا مجير من لا مجير له، ويا مدبر من لا مدبر له، ويا معطي من لا معطي له، ويا ميسر من لا ميسر له، ويا مؤنس من لا مؤنس له، ويا رقيب من لا رقيب له، ويا نور من لا نور له، ويا حافظ من لا حافظ له، ويا ناصر من لا ناصر له، ويا شرف من لا شرف له، ويا مفرج من لا مفرج له، ويا غافر من لا غافر له، ويا كفيل من لا كفيل له، ويا هادي من لا هادي له، ويا ساتر من لا ساتر له، ويا جابر من لا جابر له، ويا ذاكر من لا ذاكر له، يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أكبر من كل كبير، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز، يا أشرف من كل شريف، يا ألطف من كل لطيف، يا أشفق من كل شفيق، يا أرفق من كل رفيق، يا أغنى من كل غني، يا أوفى من كل وفي، يا أحمى من كل حمي، يا أمجد من كل ماجد، يا أصدق من كل صادق، يا أطهر من كل طاهر، يا أمنع من كل مانع، يا أستر من كل ساتر، يا أقهر من كل قاهر، يا أنصر من كل ناصر، يا أحفظ من كل حافظ، يا أسمع من كل سامع، يا أبصر من كل ناظر، يا أفضل من كل فاضل، يا أوسع من كل واسع. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبالإيمان مذهبا، وبالقرآن كتابا، وبالكعبة قبلة، وبالآخرة مآبا، وبمحمد صلى الله عليه وآله نبيا، وبعلي إماما، وبفاطمة الزهراء سلام الله عليها شفيعة، وبالحسن والحسين، وعلي ومحمد، وجعفر وموسى، وعلي ومحمد، وعلي والحسن، والحجة القائم المهدي، أئمة وسادة وقادة، بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرى في الدنيا والآخرة. اللهم صل عليهم أجمعين، وصل على جميع أنبيائك ورسلك وأوليائك وأهل الحق من خلقك والصالحين من عبادك. اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.